السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد ليتي اللي غادي نخدموا فيه لاكاف. غادي نخدموا بميثود اديتيف. كنا ديجا شفنا فيديو اللي كونسيرني الاخر لاكاف بلي دو ميثود اديتيف و سوستراكتيف. شفنا لا ديفيرونس ما بيناتهم في لي زيليمون اللي كندخلوهم. دونك في هذا التيتي غادي نخدموا بلا ميثود اديتيف. ميثود اديتيف اول حاجه كنشوفوا فيها كنبداو بالريزلتا دو ليكزارسيس، يعني نشوفوا واش الا كانت بينيفيس نكتبوها يعني بالبليس، كانت بيرت نكتبوها بالموا. كنزيدوا عليها لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون، يعني دوتاسيون ديكسبلواتاسيون، دوتاسيون فينانسيير، دوتاسيون نون كورون. نقصوا منها لي روبريز. فوالا كنزيدوا هاد لي دوتاسيون بثلاثه، كنقصوا منهم لي روبريز ديكسبلواتاسيون فينانسيير اي نون كورون. كنقصوا منهم البرودوي دي سيسيون دي موبيليزاسيون، كنزيدوا عليها فالور نت دامورتيسمون دي موبيليزاسيون سي دي. كتعطينا لاكاف لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. كنقصوا منها لي ديفيدوند يعني ديستريبيسيون دي بينيفيس، كتعطينا لوتو فينانسمون. دونك غادي نشوفوا علاش. هنا الا جيت تشوف الاخر غادي تلقى لي شارج اللي كنا كنشوفوا في هذيك مثلا الدوتاسيون ديكسبلوطاسيون راه دي شارج كتكون في لا كلاس 6 دي شارج. هنا فاش كنا كنخدموا يا اما في سي بي سي يا اما طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا باش كنا كنديروها بالموا، يعني كتنقص. ولي ريبريز راهم دي برودوي كانوا كيكونوا بالبليس، كيف سي بي سي كيف طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا كيكونوا بالبليس. هنا الكونترير كيكونوا بالموا. علاش؟ حيتاش باغ ديفينيسيون لا كاباسيتي دوتو فينانسمون اللي هي لا كاف هي الريزلتا ديجاجي بار لونتربريز ابري ديكيسمون دي شارج ريال. يعني دوك لي شارج اللي كنشوفوا لي شارج ريال، يعني هاد الريزلتا اللي راه خرجت لنا هنايا كاين واحد لي شارج اللي ماشي ريال. اللي شنو هما؟ لامورتيسمون تاع الماتيريال. الدوله كتعطيك الحق انك دير لامورتيسمون تاع الماتيريال. واحد ديبريسيون مثلا شريت واحد الماتيريال كيقول لك يعني ديك الماتيريال كل عام بحال اللي كتنقص فيه واحد القيمه. ديك الاخر ديبريسياسيون تاع لا فالور نتاعو انت كتكونطابيليزيها. علاش؟ باش كتزيد لي شارج وكتخلص موان دامبو. وبالنسبه لي روبريز، الروبريز هي العكس، حيت حنا عندنا واحد البرانسيب في الكونطابيليتي انه واحد لا شارج دي كي لي بروبابل كتكونطابيليزا، يعني يكون متوقع انها تكون بحال مثلو غير هاي الديبريسياسيون تاع لا فالور. واش هي ريال؟ واش هي فريمون انت عارف بلي غتنقص بديك لا فالور كل عام؟ ما عارفش، مي غير داك البروبابيليتي نتاع ديك الديبريسياسيون تاعها كتكونطابيليزيه. شي مره ديك الدوتاسيون تاع الاخر ولا ما كتخرجش هي هذيك الحساب، ولا كتكون داير واحد البروفيزيون تاع واحد الكليون ما غاديش يخلصك مثلا، واحد الاحتمال تاع ماشي يخلصك، كتكون كونطابيليزيها في لي شارج مثلو داك الاخر داك لونتربري داك الكليون في تالي يخلصك. دونك شنو كدير؟ كتانيلي ديك لا شارج. داكشي علاش كتكون روبريز يعني برودوي. مي واش فريمون كتقبض الفلوس؟ لا، كتكون داكشي غير في الورق. نفس الحاجه هنايا لي برودوي سيسيون دي موبيليزاسيون كنقصوها. هي في دي برودوي كتكون دي برودوي في سي بي سي ولا في طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا كنديروها بالعكس هنايا بالموا. ولا فالور نيت دامورتيسمون دي موبيليزاسيون سي دي هي ديك لا فالور اللي باقيه في ديك لامورتيسمون. كتكون بالموا في سي بي سي وفي طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا كنعكسوها كنردوها بالبليس. يعني كاع داكشي اللي كيكون بالبليس يعني كيكون دي برودوي كنردوه بالموا هنايا باش كنحيدوه، وداكشي اللي كيكون دي شارج يعني كيكون بالموا كنديروه بالبليس باش كيتانيلا، يعني باش يبقى غير دوك الشيء اللي فريمون ديكيسي و فريمون اونكيسي، يعني ريالمون شديت فلوسو ولا خرجت فلوسو. دونك هذاك الشيء باش كيعطينا الكاباسيتي دو تو فينانسمون. دونك نبداو نشوفوا. عندنا الاولى البينيفيس من جبناها من الاخر من طابلو دو فورماسيون دو ريزلتا. هيا عندنا هنايا عندنا بالبليس ريزلتا نيت دو ليكزارسيس، هذا هو ليكزارسيس نتاعنا. هيا عندنا 931.52. دونك داكشي اللي جينا تما ودرناه في البينيفيس. هيا عندنا هنايا لو كانت عندنا بالموا مثلا تقدر تخرج لك ريزلتا بالموا. دونك غادي دير هنا في البارت بالموا، تزيد عليها لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون مين غادي تمشي تشوفها؟ ها هما عندنا هنايا في ليطا دو سول دو جيستيون كان عندنا واحد الاخر دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اللي هي شحال 192. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو نشوفو هنايا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير الدوتاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون ريلاتيف او زيليمون سيركيلون. علاش كيعطيونا هاد لانفورماسيون تاع اليمون سيركيلون؟ حيتاش حنايا في هذا في الاخر في ميثود اديتيف شنو كندخلو غير داكشي لي دوتاسيون و لي ريبريز نتاع لي زيليمون ديغابل. هاي الا جيت تشوف هنايا هي 1 دوتاسيون ديكسبلوطاسيون فينانسيير نون كورون، كاين قدامها 1 شنو كاين لك à l'exclusion des dotations relatives aux actifs et passifs circulants
اي لا تريزوري، يعني ما كي هذاك الشيء اللي كيكون غولاتيف ا دي زيليمون نتاع الباسيف سيركيلون ولا نتاع لاكتيف سيركيلون ولا نتاع لا تريزوري، ما كندخلوهمش هنايا. هنا كندخلو غير داكشي نتاع لامورتيسمون لي بروفيزيون وداكشي والغوبريز نتاع لي زيليمون ديغابل. مثلا شنو هما لي زيليمون ديغابل؟ مثلا درت لامورتيسمون تاع واحد التيران، درت واحد البروفيزيون تاع التي في نتاع تيتر دو بارتيسيباسيون، يعني كاع داكشي اللي كيكون نتاع اليمون سيركيلون كنحيدوه. دونك فوالا عندنا هنايا المونطون ديال الاخر لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون ريلاتيف او زيليمون سيركيلون. شحال قالنا 36000 و 830، يعني نقسموا على 1000 حيت حنا كلشي رانا خادمين بمليار دو درهم. دونك غادي تعطينا 36.83 هي ديال لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون تاع لي زيليمون سيركيلون. حنا باغيين شنو نجبدو نتاع ليليمون ديغابل. باش غادي نجبدوها غادي نمشيو نشوفو في هذا الطابلو دو فورماسيون دي ريزولطا اللي كان عندنا. شحال عندنا فيه؟ ها هي شحال عندنا فيه 192. خصنا نشوفو ابري غوتريتمون. دونك فوالا ها رانا حنا دايرين هنايا ابري غوتريتمون، يعني كنا رانا مدخلين كاع لي غوتريتمون هنايا في ليكزيرسيس كنا ديجا خدمناه. غادي نشوفو شنو عندنا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون التوتال ديالهم. هاد التوتال ديالهم كيكون فيه دي زيليمون نتاع اليمون سيركيلون ونتاع دي زيليمون ديغابل. حنا شنو غادي نديرو؟ غادي نشوفو هاد 207.08 نقصو منه نتاع ليليمون سيركيلون اللي هي شحال فيها نتاع ليليمون سيركيلون فيها 36.83. دونك شحال غادي تبقى لنا؟ غتبقى لنا 170.25. الا مشينا نشوفو في لاكاف، ها هي في لاكاف ديالنا داكشي اللي رانا دايرين. ها هي درنا التوتال نتاع دوتاسيون ديكسبلوطاسيون ابري بالسولد ابري غوتريتمون موان هادوك اللي عطينا نتاع لي زيليمون سيركيلون، باش بقات لنا هاد الاخر في الدوتاسيون ديكسبلوطاسيون نتاع 170.25. دونك هذه هي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. غنمشيو نشوفو دابا نتاع الفينونسيي ونتاع النون كورون. نشوفو في لي زيليمون في لي زانفورماسيون كومبليمونتير عندنا لي برودوي فينونسيي، les dotations d'exploitation, les reprises d'exploitation sur provisions relatives aux éléments circulants. Donc les reprises d'exploitation relatives aux éléments circulants. Donc voilà, هنا يعطيونا 9500 نتاع ليليمون سيركيلون. غادي نمشيو نشوفو التوتال نتاع لي ريبريز ديكسبلوطاسيون، نقصو من هادو نتاع لي زيليمون سيركيلون باش يبقى لنا غير نتاع ليليمون ديغابل اللي كنخدمو بهم في الميثود اديتيف. دونك غادي نمشيو تما شحال عندنا نشوفو في ليكزيرسيس لانوسي تاع ليكزيرسيس لو ريبريز ديكسبلوطاسيون عندنا فيه 51. دونك فوالا هذه هي التوتال ديالها ابري روتريتمون. نقصو منها 9.5 اللي هي 9500 ديفيزي بار 1000، يعني حقاش رانا خدامين بالاخر قسمنا كلشي على 1000. شحال غتبقى لنا؟ غادي تبقى لنا 41.5 اللي هي نتاع ليليمون ديغابل. دونك فوالا هي ريبريز ديكسبلوطاسيون عندنا 41.5 حيتاش هي à l'exclusion des reprises relatives aux actifs circulants et à la trésorerie، يعني كنديرو غير دوك لي زيليمون اللي نتاع ليليمون ديغابل، داكشي اللي نتاع ليليمون سيركيلون ما كندخلوش في هنايا. دونك غادي نشوفو الاخر المعلومات تاع اللي من بعدها. il n'y a pas de transfert de charge ou de reprise sur subvention d'investissement. هاد transfert de charge والاخر كيكونوا في لي ريبريز الاخر reprise d'exploitation وكاين تاع الاخر ليليمون نتاع نون كورون. دونك غادي نشوفوا دابا لي دوتاسيون فينونسيير. لي دوتاسيون فينونسيير aux provisions hors celles relatives aux éléments d'exploitation et à la trésorerie et de 5300. دونك فوالا قال لك ليليمون لي دوتاسيون فينونسيير غير داكشي من غير داكشي نتاع ليليمون سيركيلون كاين 5300، يعني ديك 5300 كامله نتاع اليمون ديغابل. دونك غادي نمشيو تما في لاكاف ديالنا، هاي لاكاف ديالنا غادي نمشيو دوتاسيون فينونسيير نديرو 5.3 اللي هي 5300. هذه هي اللي عندنا الاخر، يعني هنا كتبقى غير تنقل لي زيليمون كيعطيوك لانفورماسيون كومبليمونتير، كيكون عندك الاخر لو مونطون توتال كيكون عندك في هذيك في طابلو دو فورماسيون دي ريزولطا، يعني اللي كتخدم بسولد ابري روتريتمون. وهنا كيكونوا لي زيليمون لي زانفورماسيون كومبليمونتير باش كتاخذ لا ديفيرونس ما بين اليمون سيركيلون ولا اليمون ديغابل. هيا عندنا لي ريبريز فينونسيير سير بروفيزيون اور سيل ريلاتيف aux éléments circulants et à la trésorerie et 2700. دونك عندنا 1300 نتاع اليمون ديغابل. دونك فوالا احنا مشينا تمايا عندنا 1.7 في الريبريز فينونسيير اللي هي 1700. نمشيو نشوفو الدوتاسيون نون كورون. Dotation non courant aux amortissements et provisions hors celles relatives aux éléments circulants et à la trésorerie est de 2100. Les dotations non courant حتى هما عطينا غير لي زيليمون ديغابل، دونك راهم كانوا ديجا قالعين منها ليليمون سيركيلون. شحال فيها؟ ها هي اللي راه عندنا هنايا 2100 اللي هي 2.1.
باقي لنا الغوبريز نون كورون، نشوفوا واش عندنا فيها شي انفورماسيون. Le reprise non courant sera amortissement et provision hors celle relative aux éléments circulants et à la trésorerie est 2300. هذه لو reprise نتاع فيها 1300. دونك داكشي اللي كنمشيو نشوفو هنا. الا شفتو رانا غير كنقلو ما كنحسبو ما والو. ها هي 1.3 اللي هي 1300، حيت حتى هي راه حتى هي مع لي زيليمون اللي فيهم الاخر لي reprise اللي فيهم غير ليليمون ديغابل. هاد الميثود اديتيف كتخدم غير بلي زيليمون ديغابل. فاش كتخدم الميثود سوستراكتيف كدير العكس ديالها، كدير هاد بحال هاد دوطاسيون ديكسبلوطاسيون فينونسيير نون كورون كيكون فيها غير نتاع لي زيليمون سيركيلون. وفهنايا بلاصه الريزلتا نيت دو ليكزارسيس كتبدا بليكسيدون بريد ديكسبلوطاسيون ولا انسيفيسونس بريد ديكسبلوطاسيون. المهم راه كاين فيديو غادي تلقاوه في الاخر في هنا بلاي ليست نتاع لاناليز فينونسيير اللي شارح فيه بالضبط هاد لاكاف. دونك نشوفوا لي زانفورماسيون كومبليمونتير. هنا كملنا لي دوطاسيون و لي ريبريز كاملين. بقات لنا دي زيمبيليزاسيون دون لا فالور نيت دامورتيسمون ايتي دو 7000. هنايا عطينا واحد لانفورماسيون تاع لا فالور نيت دامورتيسمون تاع واحد لي زيمبيليزاسيون اللي هي 7000. فاش كتنفعنا هاد لاخر لانفورماسيون؟ هيا عندنا هنايا فالور نيت دامورتيسمون دي زيمبيليزاسيون سي دي. كنجيو هنا شحال كنديروها 7000، يعني كنديرو هنا 7. نشوفوا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير شنو باقي. ont été vendus à 15000. هادوك لي زومبيليزاسيون تباعوا ب 15000. حنايا عندنا تمايا عاوتاني في لاكاف عندنا برودوي دي سيسيون دي موبيليزاسيون. برودوي دي سيسيون دي موبيليزاسيون هما دوك لي زيليمون اللي بعناهم. شحال فيها 15 اللي هي 15000. دونك كاع لي زيليمون هما عندنا هنايا. كنديروا هاد البينيفيس اللي هي 931.52، كنزيدوا عليها لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون بليس دوطاسيون فينونسيير بليس دوطاسيون نون كورون، نقصوا منه لي روبريز moins reprise d'exploitation, reprise financière, reprise non courant. Ndiro moins produit de cession d'immobilisation plus la valeur nette. هنا ديك الاخر ما راش باينه plus. هنايا plus valeur nette d'amortissement des immobilisations CD اللي هي 7 اللي هي 7000. شنو كتعطينا؟ كتعطينا لا كاباسيتي دوتو فينونسمون. ملي كنلقاو لا كاباسيتي دوتو فينونسمون شنو كيبقى لنا؟ كيبقى لنا نلقاو هاد المونطون تاع لي بينيفيس. نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. ها هي لي ديفيدوند ديستريبيي سون دو 870,000 دو درهم. دونك هادوك لي ديفيدوند هما لي بينيفيس ديستريبيي. هنا بالنسبه لهاد لي ديفيدوند يا اما يعطيك انفورماسيون عليهم يا اما يقول لك واحد لا بورسونتاج من لاكاف راه ديستريبيي سو فورم دو ديفيدوند، يا اما يقدر مثلا يعطيك الاخر يعطيك يعطيك لاكاف ويعطيك لوطو فينونسمون. شنو غادي يبقى لك دير؟ غادي يبقى لك دير لا ديفيرونس بيناتهم، حيت حنا لوطو فينونسمون شنو كتساوي لا كاباسيتي دوطو فينونسمون موان ديستريبيسيون دي بينيفيس كتعطينا لوطو فينونسمون. دونك فوالا كنديرو الا جينا نشوفو عاوتاني لاكس نديرو هادي موان هادي تعطينا لا ديفيرونس اللي هي لي ديفيدوند. دونك هذه هي الطريقه اللي يقدر يعطيك بها باش كتجبد لي بينيفيس. يعني ابار سا ما يعطيكش بورسونتاج ولا ما يعطيكش هاد الطريقه ديال يعطيك هاد لي زانفورماسيون تاع كاباسيتي دو فينونسمون ويعطيك لوطو فينونسمون، راه ما عندكش كيدير باش تجبدها. لحقاش كل اونتربريز وبوحدها، راه ماشي بحال لامبو كاين واحد لوطو اللي كيقدر باش تجبده باش تخدم به اللي كيكون فيكسي بار لا لوا وكذا. هذا كل اونتربريز وشحال كديستريبيي. دونك فوالا كنديروا لا كاباسيتي دو فينونسمون موان لي ديفيدوند كتعطينا l'autofinancement. Donc هذا هو l'autofinancement هو ce qui reste pour l'entreprise après décaissement des charges réelles et encaissement des produits réels et distribution des bénéfices. يعني دخلت دوك لي شارج يعني انكيسات، يعني ربحت داكشي الربح ديالها الريال يعني اللي قبضاتو فلوس وهذه، خرجت واحد لي شارج وخلصت دوك لي الاخر لي بينيفيسيا دوك لي اسوسيي نتاعها. بقات لها لوطو فينونسمون هو اللي كيبقى لا بارتي لونتربريز باش كدير الفينونسمون، باش كدير دي نوفو بروجي، باش يعني الا كان عندها شي كريز ولا تقدر في المستقبل هذه تقدر ديرها. يعني هذا الشيء هذا هو الاخر لوبجيكتيف نتاعها. دونك هذا هي لاكاف اللي الاخر. هذا الفيشي كامل اللي راه فيه كيف لي زيكزارسيس الاولى كيف لي زيكزامان كيف ليكزامان اللي خدمناه، غادي تلقاو الفيشي ديالو في ديسكريبسيون. سينو اللي ما بغاش يخدم لها ولا يصيفط لي غير ميساج في انستغرام حتى هو غادي نديرها تمايا ولا في ليماي. والسلام عليكم، مبروك عيدكم والله يوفق ان شاء الله.